راكم؟ j'espère تكونوا غاية لاباس. اليوم جيتكم فيديو جديد. اليوم رانا معروضين، راني دايتكم معايا. وهذا الفيديو غادي يكون فيه يومين، غادي يكون فيه اليوم وغدوه. شوفوا وصلنا دروك، غادي نوريكم شحال طيبت لنا آية. غادي نبداو نديرو النودلز تاعنا، قعدوا معايا. شوفوا كي خرجوا، انا تاعي ما فيهاش البيض. شوفوا راها 2 تاع الصباح، décidينا انا وآية نديرو طفالنا parce que طفالنا catastrophe. دوك كي نكمل نوريلكم كيفاش يولوا، عقلوا عليهم. لانه في كان بعض منهم. هاي الشباب، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس، الحمد لله. اليوم جيت ندير معاكم فكرة تاع الايس كريم في الفواكه المجمدة. البارح درت هذه الدلاعة تجمد، اليوم رحت شريت هاد ال crème chantilly وجيت باش ندير معاكم من الترند ونقول لكم اذا تسيو ولا ما تسيوش. شوفوا هذه مبغاش، مش عارفه est-ce que هكا مليح ولا لا. هذا j'essaie. شوفوا دروك جبت cornet باش ندير فيه الايس كريم اللي ولا عندي. ما خرجت cornet، cornet ما خرجش، ربع cornet. خصها الجيل، انا ما عنديش. donc غادي نديرو بهاد اللي خرج معانا، غادي نديرو به غير باش نقول لكم est-ce que تستاهل تسيوها ولا ما تستاهلش. دوك نقول لكم. Catastrophe، ما كاين goût، ما كاين. و en fait كي ديروا la crème، شوفوا، تخرج لكم شوية ويخرج ما فيها ال goût تاع الحليب، ما تخرجش فيها ال goût تاع الدلاع. Donc هاد ترند ما تسيوش، احسن parce que غير ضياعه وصاي. انا غادي ناكل هادي ونخلي هادي تذوب ونشوفها اذا نقدر. ها تعرفوا شنو ندير بيها؟ دوك نديرها في ال mixeur ونديرها jus. هذه هي.